اذا كنت انا مش قادر اسحب اللي ليا جوه الموقع هراح احط لهم فلوس تاني. فهي كانت بتلعب لعبه وجالت نجربها، نفعت تمام، ما نفعتش يبقى برضك احنا ما خسرناش حاجه. قصه نصب جديده من نصب الانترنت، قصه لسه طازه. منصه دي بي المشهوره بمنصه الصور، تدخل على المنصه بتعمل عمليه بيع وشراء لصوره وانت بتاخد عمولة. والمنصة دي عندها مستويات للناس اللي بتدخل، يعني عندها مستويات 2006 6000 و20000 و40000 و60000 و150000 و450000. كل فئة انت بتدخلها كانت الشركة بتديك في اليوم الواحد، يعني مثلا اللي بيدفع 2000 كان بياخد في اليوم $1.50، اللي كان بيدفع 6000 كان بياخد في اليوم حوالي $5، اللي كان بيدافع 20000 كان بياخد في اليوم حوالي $17 يوميا. فكان اي مبلغ بيدفع كان بيتلم في خلال شهر. المنصه بالظبط ليها النهارده حوالي يمكن 3-4 شهور، ففي ناس كسبت منها. وللاسف المنصه قفلت امبارح، بس كانت الكارثه. الناس عمال تولول، الناس عمال تصرخ، الناس عمال تندب، الناس دفع 20000 و60000 و80000 و100000 وغير كده. كل اللي لهم فلوس داخل المنصة للأسف ما قدروش يتحصلوا على ولا مليم، لأن المنصة قفلت ومنعت تحويل الفلوس من حسابك على المنصة لحسابك في باينانس. طبعا الخبر نزل علينا كالصاعقة. طبعا هتقول لي ده نصب، واحنا ياما قلنا انه نصب ومش نصب. والله الناس داخله يا جماعه عشان خاطر بتقول رزق فتح جديد، يمكن حاجه حلال نشتغل فيها وهتزود رزقنا شويه. الناس شايفه ان الحال واقف ومفيش شغل والعمليه بايظه مع الناس كلها، فيعني الناس جالت منفذ، يعني شغل جديد، شغل ما فيهوش ضرر، مش بنضر حد، مش بنأذي حد، احنا مجرد ان احنا بنشتري صوره وبنبيع صورة على الموقع. وأوهمونا ان الموقع ده بيبيع صور العملات الرقمية، فقالوا دي صور رقمية انت بتعمل لها عملية مزايدة فبتتعرض على موقع تاني اسمه NFT الخاص بالعملات الرقمية. فالناس اتخدعت، يعني واحد داخل عشان يزود رزقه، لكن للأسف ضحك علينا. وبصراحة كانت كارثة للناس اللي دفعت 20000 و60000 و80000. وكانت المديرة المسؤولة عن الموضوع ده واحدة اسمها ليزا، واحنا طبعا ما نعرفش اذا كان اسمها ليزا ولا ده الاسم الوهمي، واكيد طبعا اسم الوهمي يشحن فلوس تاني في المنصة، لان اي حد هيدخل على المنصة يلقاها شغالة زي ما هي، وهتعمل تخش تشتغل عليها، تبيع الصورة وتشتريها تلاقيها الشغل هو. فالست ليزا دي بقى جالت للناس اللي تحتيها عشان نخلي الناس تسحب فلوسها. المفروض ان الناس تعمل ايداع تاني داخل الموقع. ليه بقى؟ عشان النصب بيكون اكبر. لكن هي قالت لهم ما ينفعش، النظام الجديد، التحديث الجديد لازم كل واحد عشان يسحب فلوسه لازم يعمل ايداع جديد. يعني لو سيادتك كنت داخل بفئة 6000 تدفع 3000 وبعد كده يسمحوا لك بالسحب. طبعا ده نصب اكيد وضحك على الدجون. هم صراحه خبطوا خبطه كبيره، وعدد الناس اللي كانت مشتركه في المنصه دياتي في خلال حوالي شهرين معدين 300. عدد كبير صراحه، ناس كتيره اتاثرت وناس كتيره شبه كده فلوسها جايباها بالفايده وفلوس جايباها سلف والدنيا بايظه مع الناس. اي منصه هتدخلها ما فيهاش شغل تتعب عليه هي منصات نصابة. فقال اجرب حظي، فجرب حظه. ففي ناس خدت فلوسها، وفي ناس بدأت لسه تدخل جديد، وفي ناس خدت نص فلوسها، وفي ناس ما خدتش اصلا، لسه داخله ما كملتش يومين والموقع قفل في وشه.